عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احبائي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنبدأ اول درس وبسرعة على طول للصف السادس الابتدائي، لغة عربية، رحلة من النيل الى طوكيو. هقول لكم جزء بسيط خالص عن طوكيو. طوكيو دي عاصمة اليابان، وهي مدينة الاحلام. الكل يحلم ان هو يعيش فيها. دولة راقية، عاصمتها ارقى، فيها تقدم، فيها تطور. المهم ندخل نقول درسنا بيتكلم عن ان الفريق ده بتاعنا، اللي بنحكي عنه ده فريق مدرسي نجح ووصل لمستوى دولي في مسابقة الروبوت. زي ما انتوا شايفين كده الروبوت ده اللي موجود في طوكيو عاصمة اليابان شرق اسيا. حلو الكلام. عشان يقابلوا فرق اخرى دولية ويتقابلوا معاهم ويتنافسوا معاهم، وشافوا منظر البلد وكانوا فيها دهشة مندهشين، لأن البلد فعلا تاريخية وعظيمة وممتلئة بثقافة وعلم وتكنولوجيا، وشعب مثقف جدا. قد يكون أرقى شعب لأنه مثقف أخلاقي راقي، رغم أن أكيد في كل بلد فيها السيء وفيها الكويس، بس دول بيعملوا لدرجة أن هم بيموتوا من كتر العمل. عندهم شهامة، عندهم قدرة على العمل رهيبة. تمام. المهم كان لما وصلوا طوكيو، وصلوا كان في فترة زمنية لسه بدري قوي عليهم ان هم يروحوا المسابقة، فكان ليهم ان هم يستكشفوا بقى ويشوفوا المدينة ويشوفوا الاكل اللي هو المعتاد الشائع هناك، وزاروا المعابد والحدائق، وكانوا قلنا الاكل اللذيذ الشائع والمشهور هناك. والمغامرة بتاعتهم كانوا مبسوطين جدا لأنه شافوا الجمال، قد ايه جمال الثقافة اليابانية وجمال الشعب الياباني. احنا مش هنقرا طبعا الموضوع لأن الكتاب عندكم، بس احنا بنحكي لكم الحدوتة. تمام. راحوا زاروا المدارس اليابانية يا ولاد. بيروحوا من الساعة تقريبا 7 الصبح لحد الساعة 3:30. وكمان فيما بعد المدرسة بيبقى فيه حاجة اسمها نوادي لرياضة الأطفال، كل ده بشكل مجاني كامل. المدرسة الكتب كله شكل مجاني بشكل كامل، يعني ما بدفعوش هناك جنيه. تمام. وطبعا كانوا مبسوطين من التجربة وشافوا المدارس ونظامها، وبقوا متحيرين قوي من اللي هم شافوه، والثقافة اليابانية اللي هم بدأوا بيتعلموا منها أكيد جزء، لأن هم مش هيقعدوا بقى سنين هناك، فترة وهيرجعوا. بس هم حاولوا يفهموا الثقافة اليابانية، وإن خلي بالك الشعب ده سواء أفراد سواء حكومات كلهم متعاونين، مش أفراد بس، مش مسؤولية فردية بس، لا، مسؤولية اجتماعية، مسؤولية حكومية، كل الشعب بيعمل على قلب رجل واحد. وبدأوا يستكشفوا العادات والثقافات الجديدة، وانبهروا بالثقافة جدا جدا. أكيد في اختلاف بين ثقافتنا وثقافتهم، خلاص كده، لأن طبعا علينا ان احنا نحترم ثقافات الآخرين، مش كده برضو، ونكتسب ما هو جيد ونترك ما هو سيء يا ولاد. تمام كده، يعني طبعا الثقافة الإيجابية أو الأمور الإيجابية بناخدها ونتوسع وندرك والكلام ده كله، إنما الشيء السيء طبعا نتجنبه. السفر ليه فوائد كتير، بيخليك ان انت تتعرف على ثقافات مختلفة، وبيكون تجربة غنية ومفيدة لشخصك وعقلك وعلاقاتك الاجتماعية، ويطور الفرد ويوسع آفاقك. وطبعا عليك ان انت تتمسك بالعادات وما تنجرفش، ما تندفعش بشكل أعمى بدون إدراك، بدون أي حاجة ورا أي ثقافة ما بتناسبناش ولا تناسب أخلاقياتنا ولا تناسب ديننا. مش بس لا تناسب ثقافتنا، لا، ديننا أهم من كل شيء. ديننا لو منعنا من شيء لا يجب علينا أن نقوم به. فافعل ولا تفعل، افعل ما هو أمر به الله ولا تفعل ما نهى عنه الله سبحانه وتعالى. ندخل على مفردات ومرادفات ومعاني الدرس الأول. كلمة المذهل يعني المدهش والمحير والمتعجب، خلاص، أو المتعجب منه. مجابهة يعني مواجهة ومنافسة ومقابلة.
تاني، المذهل، المدهش والمحير والمتعجب. قول ورايا، المذهل، المدهش والمحير والمتعجب. مجابهة يعني منافسة ومواجهة ومقابلة. تاني، مجابهة، منافسة ومواجهة ومقابلة. نعيده، المذهل، المدهش والمحير والمتعجب. مجابهة، منافسة ومواجهة ومقابلة. إيجابي يعني مفيد وفعال ومنتج وعملي. إيجابي، مفيد وفعال ومنتج وعملي. تاني، إيجابي، مفيد وفعال ومنتج وعملي. تاني، إيجابي، مفيد وفعال ومنتج وعملي. الإثارة، الاهتمام والتحمس، وممكن نقول والدهشة. الإثارة، الاهتمام والتحمس والدهشة. الإثارة هي الاهتمام والتحمس والدهشة. الذاخرة يعني المملوءة والممتلئة والمليئة والغنية. تمام، المملوءة والممتلئة والمليئة والغنية. الذاخرة المملوءة والممتلئة والمليئة والغنية. الذاخرة المملوءة والممتلئة والمليئة والغنية. استكشاف، استبيان، التعرف على على ومعرفة أو طلب معرفة الشيء. استكشاف يعني ايه؟ استبيان. استكشاف يعني ايه؟ استبيان. تمام، التعرف على وطلب معرفة شيء. التقاليد أو التقليدية المتكررة والمعتادة. خلاص ماشي كده، التقليدية المتكررة والمعتادة. التقليدية المتكررة والمعتادة. الروبوت الإنساني الآلي. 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 القيم، المبادئ. القيم، المبادئ. القيم، المبادئ. القيم، المبادئ. نكتسبها، نحصل عليها ونتعلمها. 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 التسامح اللي هو قبول الآخر. التسامح، قبول الآخر. التسامح، قبول الآخر. التسامح، قبول الآخر. التسامح، قبول الآخر. تطوير، تحسين وتنمية. تطوير، تحسين وتنمية. تطوير، تحسين وتنمية. تطوير، تحسين وتنمية. ميدانا، ساحة. ميدانا، ساحة. ميدانا، ساحة. قول ورايا، ميدانا، ساحة. تعزز يعني تقوي. تعزز يعني تقوي. تعزز يعني تقوي. تعزز يعني تقوي. نتعمق، نتوسع. نتعمق، نتوسع. نتعمق، نتوسع. نتعمق، نتوسع. الحرم المدرسي، ساحة الفناء اللي هو مبنى المدرسة يعني. الحرم المدرسي ساحة الفناء ومبنى المدرسة. الحرم المدرسي ساحة الفناء ومبنى المدرسة. جرت العادة يعني التعود. جرت العادة يعني التعود. جرت العادة، التعود. جرت العادة هو التعود. يتابعون، يواصلون. يتابعون، يواصلون. يتابعون، يواصلون. يتابعون، يواصلون. حيرة، دهشة وتعجب. حيرة، دهشة وتعجب. حيرة، دهشة وتعجب. حيرة، دهشة وتعجب. التعرض يعني التعرف والاطلاع. التعرض، التعرف والاطلاع. التعرض هو التعرف والاطلاع. التعرض هو التعرف والاطلاع. التنوع يعني الاختلاف. التنوع هو الاختلاف والتعدد. التنوع، الاختلاف والتعدد. التنوع، الاختلاف والتعدد. التنوع والاختلاف والتعدد. التنوع والاختلاف والتعدد. انبهار، إعجاب واندهاش. انبهار هو إعجاب واندهاش. انبهار هو إعجاب واندهاش. انبهار هو إعجاب واندهاش. آفاق يعني الاطلاع والمعرفة والمعارف والأفكار. آفاق، الاطلاع والمعرفة والمعارف والأفكار. آفاق، الاطلاع والمعرفة والمعارف والأفكار. آفاق، الاطلاع والمعرفة والمعارف والأفكار. غنية يعني زاخرة ومملوءة. غنية، زاخرة ومملوءة. غنية، زاخرة ومملوءة وممتلئة برضو. صح كده؟ تاني، زاخرة اللي هي الغنية يعني زاخرة ومملوءة وممتلئة. الانجراف، الاندفاع والتقليد والاتباع. الانجراف، الاندفاع والتقليد والاتباع. الانجراف هو الاندفاع والتقليد والاتباع. الانجراف هو الاندفاع والتقليد والاتباع. المذهل قلنا المدهش والمحير والمتعجب. مجابهة، منافسة ومواجهة ومقابلة. تمام. إيجابي يعني مفيد وفعال ومنتج وعمل. عكسها سلبي، خلي بالكم. الإثارة، التحمس والاهتمام والدهشة. تمام كده، أو الاندهاش. صح.
والاندهاش. تمام. طيب الذخيرة المملوءة والممتلئة والمليئة والغنية، صح كده يا ولاد؟ طيب استكشاف، استبيان، تعرف على، طلب معرفة، التقليدية، المتكررة والمعتادة، الروبوت، الإنسان الآلي، القيم اللي هي المبادئ نكتسبها، نحصل عليها ونتعلمها ونحصل عليها، قلناها. التسامح، قبول الآخر، تطوير، تحسين والتنمية. ميدانا يعني ساحة، تعزز، تقوي. نتعمق، نتوسع. الحرم المدرسي، ساحة الفناء ومبنى المدرسة. جرت العادة اللي هو التعود، يتابعون، يواصلون. حيرة يعني دهشة وتعجب. التعرض قلناها، التعرف والاطلاع. التنوع، الاختلاف والتعدد. انبهار، إعجاب واندهاش. آفاق يعني الاطلاع والمعرفة والمعارف والأفكار. غنية يعني ممتلئة وذاخرة ومملوءة. الانجراف يعني الاندفاع والتقليد والاتباع. وبكده يا ولاد نكون قلنا معاني ومفردات الكلام. في الكلمة ومضادها هنقولها طبعا. ندخل يا حبايبنا في الكلمة وجمعها. كلمة الطعام جمعها الأطعمة. طيب كلمة الصف جمعها الصفوف. العادة جمعها العادات. تجربة جمعها تجارب. أنا مش هقولها كتير دي بسرعة كده، نقوله تاني. الطعام الأطعمة، الصف الصفوف، العادة جمعها العادات، تجربة جمعها تجارب. تاني، الطعام جمعها الأطعمة، الصف جمعها الصفوف، العادة جمعها العادات، تجربة جمعها تجارب، الخبرة جمعها الخبرات، المكسب جمعها المكاسب، المكسب جمعها المكاسب، الناحية جمعها النواحي، الناحية جمعها النواحي، أفق جمعها آفاق، أفق جمعها آفاق، الآخر جمعها الآخرين، الآخر جمعها الآخرين، الذاخرة جمعها الذواخر والذاخرات، الذاخرة جمعها الذواخر والذاخرات. تمام. ميدان جمعها ميادين، ميدان جمعها ميادين، فريق جمعها فرق، فريق جمعها فرق، بديل جمعها أبدال وبدائل وبدلاء، بديل جمعها أبدال، بدائل، بدلاء. مدينة جمعها المدن والمدائن، المدينة جمعها المدن والمدائن. هركز على الاتنين دول لأنهم صعبين شوية. بديل جمعها أبدال وبدائل وبدلاء، بديل جمعها أبدال وبدائل بدلاء. المدينة جمعها المدن والمدائن، المدينة جمعها المدن والمدائن، المدينة جمعها المدن والمدائن. التقليد جمعها التقاليد، التقليد جمعها التقاليد. الأول جمعها الأوائل والأولون، الأول جمعها الأوائل والأولون. السفر جمعها الأسفار، السفر جمعها الأسفار، السفر جمعها الأسفار. الصداقة جمعها الصداقات، الصداقة جمعها الصداقات. حلو الكلام. ندخل على الكلمة ومضادها وعكسها. تمام. الكلمة ومضادها وعكسها، يعني الكلمة وعكسها. تمام كده. ندخل على كلمة استطاع، عكسها عجز. استطاع وقدر، إنسان استطاع وقدر، عكسها عجز. خلاص. استطاع وقدر عكسها عجز. استطاع عكسها عجز، استطاع عكسها عجز. نحترم عكسها نحقر، نحترم عكسها نحقر، نحترم عكسها نحقر، نحترم عكسها نحقر. الدولي والعالمي عكسها المحلي. خلاص. الدولي والعالمي عكسها المحلي، الدولي والعالمي عكسها المحلي، الدولي والعالمي عكسها المحلي. التنوع عكسها التشابه، التنوع عكسها التشابه التنوع والاختلاف عكسها التشابه، التنوع والاختلاف عكسها التشابه. خلي بالكم ما تقولوش الكلام ده مش مهم، ما بيجيش في الامتحانات، لان فيما بعد دي عبارة عن حصالة. احفظوا دلوقتي هترتاحوا بعدين. كلمة مواجهة أو مجابهة عكسها هروب وتجنب، مجابهة عكسها هروب وتجنب، مجابهة عكسها هروب وتجنب. الحصول على عكسها الفقد، الحصول على عكسها الفقد. الذاخرة اللي احنا لسه قايلينها الممتلئة عكسها الفارغة والخاوية والخالية. الذاخرة عكسها الفارغة والخاوية والخالية. الذاخرة عكسها الفارغة والخاوية والخالية. الذاخرة عكسها الفارغة والخاوية والخالية.
المكاسب عكسها الخسائر. المكاسب عكسها الخسائر. المكاسب عكسها الخسائر. المكاسب عكسها الخسائر. وصول عكسها مغادرة. وصول عكسها مغادرة. وصول عكسها مغادرة. وصول عكسها مغادرة. السفر عكسها الإقامة. السفر عكسها الإقامة. السفر عكسها الإقامة. السفر عكسها الإقامة. التقليدية اللي هي المعتاد عليها عكسها الإبداعية والابتكارية. الابتكارية. التقليدية عكسها الإبداعية والابتكارية. التقليدية عكسها الإبداعية والابتكارية. التقليدية عكسها الإبداعية والابتكارية. إيجابي عكسها سلبي. طبعا إيجابي عكسها سلبي وسهلة جدا. تعزز احنا لسه قايلين تقوي عكسها تضعف. تعزز عكسها تضعف. تعزز أو مضادها تضعف. تعزز عكسها ومضادها تضعف. توسيع أكيد عكسها تضييق سهلة. توسيع عكسها تضييق. بديل شيء بديل عكسها شيء أساسي. بديل عكسها أساسي. بديل عكسها أساسي. التسامح عكسها التعصب والتشدد. التسامح عكسها التعصب والتشدد. التسامح عكسها التعصب والتشدد. التالي عكسها السابق. التالي عكسها السابق. التالي عكسها السابق. الصداقات عكسها العداوات. الصداقات عكسها العداوات. الصداقات عكسها العداوات. مساعدة عكسها تخاذل. مساعدة عكسها تخاذل. طيب عكس اختصار إطالة. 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 عكس الفردية الجماعية. عكس الفردية الجماعية. عكس الفردية الجماعية. عكس الفردية الجماعية. عكس التمسك التفريط. عكس التمسك التفريط. عكس التمسك التفريط. عكس التمسك التفريط. عكس الانجراف التأني والتروي والتمهل. عكس الانجراف التأني والتروي والتمهل. عكس الانجراف التأني والتروي والتمهل. وبكده نكون خلصنا كل معاني الكلمات اللي في الدرس الأول. خلي بالكم ممكن يقول لك اكتب عنوان لهذا الدرس مختلف، اللي هي العنوان الدرس اسمه رحلة من النيل إلى طوكيو. أنا بقول لا، رحلة إلى مدينة الأحلام أو عاصمة رحلة إلى مدينة الأحلام عاصمة اليابان. جميلة. رحلة إلى مدينة الأحلام عاصمة اليابان. رائعة، صح كده يا ولاد؟ يلا نقول انتهينا كده من الفيديو. انتظروا إن شاء الله الدرس التاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.